سلام سلام، حبيتي تعملي هاد la couleur وغابت لك كيفاش؟ اليوم راح نقول لك كيفاش ديرها وبدون décapage على شعر طبيعي ولا شعر طبيعي فيه les mèches وشعر طبيعي فيه بالياج. اول حاجة نديروها هي انه نجيبو افتح لون في اي ماركة تحبها. انا راح نقترح عليكم 00 في لوريات، او اللي ما لقيتهاش دير رقم 25 او 24 في لوريات. تطبقها كصبغة عادية وتقعد بها 40 دقيقة. الصبغة نخلطوها مع oxydant volume 30، نقعدوا بها 40 دقيقة ومن بعدها نغسلوها عادي جدا. بعد هذا الشيء نجيبوا واحد الصبغة من مورفوز اسمها اشقر فاتح ذهبي نحاسي، وتخلطها مع volume 30 oxydant وتقعدي بها 40 دقيقة وصحة ليك la couleur ma chérie. بما انه هاد la couleur ما كانش في لوريات لازم نديروها mélange. ان شاء الله المرة الجاية ندير لكم le mélange تاع هاد la couleur من لوريات. Bye.